اللهم صل على محمد وآل محمد. شلون كان حبيبات قلبي، شخبار كان بعد رويحتي من اروح كان سبع فدوات وحيدة وحيدة فردا فردا، كل العراقيات والوطن العربي والخليج وكلشن وكلاشن وكل اللي متابعاتني وخياتي وعماتي وامهاتي وجداتي وبنياتي، وكل ما نسيت وحيدة كلشن اللي تعلقن وتشوفن وما تعلقن بعد روحي. شنها مو تن عليك، انت هم تحبني وما تحبني مثل ما انا احبك، لا انت تحبني شي اكيد ما دام تابعت معلاوي. اي وهنا اليوم فيديو جديد ويوما جديد ويا عائلة معلاوي المرحة. اي وهنا اليوم فكرنا وقررنا وكان نروح للقاع، وكان نعود البنات اكتشفن، قالن يما جاي جن يركضن. قلت ها شنو صار ايش دار؟ يا ربي دخيلك يا ستار يا ربي من كان. قالن يما لقينا شجرة مالت هيل ببطن القاع طالعة وطالع بيها هيل. يما يا يما صدق كذب صدق ما تحكي تسود انت لا تبي سوادين هناني. قالن يما اذا ما تصدقين تمشي شوف شجرة الهيل شبيك يما. وانا تلقني ما الحق البس العباية وروك الصلوات على محمد، وش اقول لي ولك جيب العلاقة جيب العلاقة. شو تقول لي؟ اي ما جيب العلاقة ايش قد حاملة هيل. وانا تك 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 وتلقى معلاقة وتركض الدرع. كان اقصر يا وينها وكان يما شجرة الهيل؟ قال لي ما هاي شجرة الهيل شوفني يما وينها؟ قال لي يما هذا الهيل شبيك الهيل نوب الهيل يما كبار يما هذا هيل. قال لي يما هيل، وكان تطلع شوكة شوكة وحاملة من هذا توها احنا نسميه عاقول. قلت يما مو صوت صوت انا اللي متابعة كان قلت هاي القاع الشلحة الملحة تطلع الا معجزة. كان قلت خلينا نحوطها نصورها ننشرها بعد معجزة طلعت بهالشولة هاي هيل. الحاصل فكملنا المشوار، والمشوار بعده اي شوفوا المشوار معلاوي وين راح يوصل. معلاوي ما قلت كان انا عائلتي المرحة وعلياوي ليش خذاهن للقاع؟ هسه تقولن من الصبح شو تسوي رحت للقاع؟ كان احنا من الصبح هنا بيومها والله العظيم. خل اسولف كان هي قصص وسوالف هواي وسوالف ما تخلصاني حياتي، افلام هندية زائد عربية مدبلجة. ايه اسمع انا بيومها انا نام من وقت، اي ابو علاوي لو اجى ساعة بال4 بال5 يتعشى من وقت ويدقها نومه. ابو علاوي انا من ينام استحلها فرصة بعد اعشي الجهال او ما اعشيهم اخلي عشاهم يمهم وانا هم ادقها نومه، لان ابو علاوي من النوع لا نام كون انا نام، ما يريد نكنك وما ادري شنهي، يظل الرجال كل ساعة يفز ويعاين، كل ساعة والله العظيم جويسم كل ساعة يفز ويعاين، يظل ما مرتاح الرجال كل ساعة صار ايه والحسين كل ساعة وقال ايه وينك وينك؟ ها هنا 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 عمي ما اريد نقال. انا نام، هو نام من وقت بيومها ما صدق لك كان بال7 انا نمت وياه اخلدت الى النوم. هنا عليوي ونويري جبنا نشوف جبنا اليوم، شوف اليوم ايش راح يسوي اليوم. اليوم صار جاكي شان. ها فاحنا مو نمنا من وقت، وظلت هي بعد هاي الجعره ظلت حرب البسوس، طقني وطقك المقاتل، علياوي مستوطن على رغيه ورغيه مستوطنة على فلتان وفلتان على علان، هم طقني وطقك للصبح. بس انا شو اسوي؟ اسد الباب مال الغرفة واغفله واقول لهم لا ممنوع اللمس، والله اقول لهم شوفوا اللي يلمس الباب ويدق علي بعد ها هي غيامات الله كلها قايمة عضا عض، انا عض، انا سنوني واسنوني اسنوني وعيوني. قعدنا بيش الساعة ابو علاوي قعد بال2، اي والله العظيم بعد جماهير العراق كلها قاعدة، احنا شي اكيد ما نايمين يعني تنام بالنهار. بعد ابو علاوي من قعد وينك؟ قلت له ها هنا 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 انا هنا هنا نايم نايم. قال نايم قاعد، عاد هو النوب كملها والله العظيم. قلت له لا والله قاعد قاعد. قال شوية من ايدك الحلوة. قلت له صدق كذي بس عساك عليه شاي، والله سويت له شوية زائد سويت له شوية النوم شوية شوية تطور، سويت له ريوق صار الساعة 3. قال خلينا نغسل السيارة، قلت عيناك حضرت له غراضه غسلنا السيارة. صار ابو علاوي يضحك قال كشف الوقت صلاة عام صار في 4 4:30 اذن خلص صلينا قضينا مدري شنو منا منا. سبح ابو علاوي راح للدوام بال5:30. عليو هنا بعده عليو من الليل مغرر قال شوفوا أنا باكر الصبح من يروح أبوي، يخاف من أبوه، من يروح أبوي أنا أريد أشعل نار. قلنا له ايش تريد تسوي؟ قال أشعل نار وأطبخ على نار، اليوم الدنيا تنقلب. عليو يظل يطق بالبنات. تشوفونه هذا المبلحس، بس هو يقتلهن يحرم عليهن عيشتهن. فخذ نويرة جرام بالستة هنا، قالها اليوم لو ما شعلتي لي نار اموتك، اقلب الدنيا، اطفي النت. يحكم فارخ طول الصبح هو يحكم. اسمع، انا هنا طقتني النعسة مناحبة علاوي، طقتني النعسة نعسيتي والله. انا من احب على شوي اخذ لي قيلولة فد ساعة، اي نص ساعة هيك بس اصم عيوني والله. نوبات وانا قاعدة تجي البنات نويرة هاي جني يقول لي هاي ماشيني نايمة، لا اقول قاعد قاعد بس شوية احلم لي شوية وانا قاعدة. فانا المطالب دخت، لا ظل ماعين ما غسلت، لا ظل كيكة هو يا سويت والحسين سويت كيكة لجويسم وفروخك وكلتهم، هاي بالدقيقة نفشت وصارت تموت. والله ما صوريتها ما لحقت، لان انا سريعة بالشغل ولو صورت يأخرني التصوير. فهنا اقول كان نويرة قالت، قلت شو عليها راح اصمطها بالقاع اشترت. قلت لها وتشخذي فكيني من عليه وشعلي له نار. قلت لها فطيم انت بدربك صوري. فطومة بالقوة راحت صورت صورن والله. هنا فإنها هسه تونا هسه انا قاعدة اسولف وياك واشوفه بالفيديو، لان حتى المونتاج فطومة منتجته الي منتجته. لو وصلت لهنا، لو وصلت لهنا خليني اكمل، لو وصلت لهنا لايك وتعليق يا بعد رويحتي ونسخ الرابط، واشكركن على المتابعة. زين زين، هنا مدورين جداحة، مدورين ما لاقين جويسميين، فرايحين لامي داقين الباب عليها، مخترع امي عبالهم امي لو دقوا الباب عليها الصبح تخترع. قال ما شبيش تخترع، تقول عبالي انت تمرضيتي ودش المستشفى. قلت لها يمه انت مالك عود؟ قالت والله العظيم عبالي ما شنو يصير بكم لو دقيتوا الباب الصبح، لان مو من عوايدكم جايبين جداحة امي هاي الطويلة. فاجأت تالي لقيت الجداحة ببطن المطبخ. منين جبت هاي الجداحة؟ قالت هاي غير مالت امك، شنو يسمونها امك، هاي مالت امك احنا جبناها وجينا. تخرعيت انا امي اليوم من جلطت، اليوم الضغط مالها والسكر كله ارتفع والله. جانا من يصرخون الجهال احنا يمه، لا قم سكتوا سكتوا لا تصرخون حيل يمه، ابوي وامي ينجلطون والله ما ادري. قلت لها هاي صايبين هوفة، انا هافتت هاف يصير بينا هوفة. اي نار حاصل شعلن النار زين ما حركتني. علاوي يجيب وشوف ايش راح يسوي من اكله هو اليوم اللي براسي، والله العظيم اكلته كيك الصبح. هالفارغ خطيه ضاله ضعيف. زين سويت له كيكه هالكبرها وصارت شنو من كيكه تموت. نوره جتني قالت، قلت خل اسوي انا الكيك لميلي عني، لكن سويت لنا كيكه لزقت بالصينيه، ويوم تصيب ويوم تخيب. فانا سويتها يوم عبالك قطن تموت. ها وقال وكلته كيك، وكلته سويت، قال سوي لي بيضه، سويت له بيضه، قال اريد حليب، سويت له حليب، سويت له ما ادري شنو الفرخ، وكلته ها وكله. صار هو يريد يلعب، قال انا اليوم اريد اكله. قلت له شنو؟ قال سووا لي عجينه هسه تعجنون. نويرة عجشي اكيد هو وين تبهدلت بيه، لان يهدد نويرة ويقتله، ما يخليها تنام بعد يموتها. ها وقالها عجين عجين اريد الخبزه بدهن، هنا طيب هنا غيب. شوفوا الخوف شو، قلت شوف الخوف شو يسوي، هذا كله خوف من علياوي. لو ما يخاف من علياوي، وهذا الفرخ الصغير زين هيك يخوف، لو ما يخاف قال نطقه بالقاع. قال لي والله ايش حكى نطقني بالقاع اموتك الموت. هو ضعيف يشمر روحه شوي يطفر طفر مثل الطوبه، والله عليهم طفر. هاي طيب ايش كبرها لو طفر عليها وكذا من قصر يدقها بالقاع. بس انا والله شفت الفيديو ظليت اضحك. قال شوفي عليا وعليا توخرين عليا من عندنا النوم يطلع له سالفه. شوف انا المقالب اللي مسوي بيه هنا. قلت شين جابه حطه النار راح يسوي خبز بدهن عليه هسه. ها قاعد سوى لي شاي على الجمر. اقول شاي شايب نوبات. اقول له يمه انت احسب عمرك، انت خاف اكبر مني، خاف مو اني، خاف غير. هو يضحك يضحك فدلوتي الا شاي على الجمر. قانعة التنويري قالت لي خل حسوك على الطباخ يحترق القوري. قال لي حطينا على الجمر. خوش ام علاوي على سالفة الجمر، على سالفة الجمر اكو وحدة قبل والله حبيبة هي، فهي خطية عمرها كله ما مسوية شاي على الجمر، ليه تسمع من فلتان وعلان. وجاي الجمر يخبل، فهي ما عدا جويسم قايلت له اليوم اسوي لك جاي على الجمر لا ينشاف ولا ينسمع بيه، وما ضايقه طول عمرك جويسم. اليوم وانا حطيت الجمر وحطيت القوري من الصبح من قبل لا تجي من الدوام يا جويسم. وجويسم فرحان وهيل وجاي من هذا العطوري اللي يموت، وهو القوري يقلب يقلب الغوري يقلب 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 لما ما اجى جويسم تقدى جويسم. شوف انا حاطه القوري هنا، لا مو قوري طلع، لو شوفان بالاخير القوري. هسه محتارة شلون اجلفها، اجيب له ما ادري فلاش ضيم ضلايم. اسمع، وكان جويسم يجيب الاستكانة، شوف انا العجين قلت لي اليوم شيل منقرته دجاج. شوف انا التاوه لحد الان فارش. شوف انا الشايب فراش الشايب، لا بهذا الفراش كله نذب الحديقة. انا طاح على عمري هسه لحد الان التاوه سليمة كل شي ما بيها لحد الان. بالتاوه لو شوفوا التاوه بالاخير شلون صارت، اليد طارت مايعت يا موع اليد. وانا هاي والله صح مصخمه ملطمه، بس احبها اقلب بيها بيض صغيرونه، هم زين ما هاي التاوه الكبيرة. بس ما خوش مسوين اجواء بصبح دنيا فجر، النوب قلت عمي لا يسمعكم واحد فشل والله العظيم. شو يقول ملاهيك ما ماكين ما معشينهم البارحة، ماكل يوم علاوي يمه تاكل يوم خبز بدهن وعلى النار هيك ما ملهوك والله العظيم. لو تشوفين تالي ماكله، ونويرة جابته كله دخلت عليه بالغرفة وقالت شوفوا كلتو بلك، قلت له كان ردته، قالت قلت لك كلتو بلك صار ساعتين واحترقت حرق وصابيعي طققت، وبعد اخر شي قال لي ما اشتي، قلت له چو مو اكلته ميتك لا رقاوي لا تنفخين يمه قعدي رقاوي اليوم قعدت برئاسة رقاوي. نرجع للشاي ما جويسمية، وجويسمية كان تجي للقوري وتلقى شنو هاي صلوات؟ انا توني شفت الفيديو، شنو شوف حطت نوره وحده فوق وحده، صارت نوره هم صارت يا شنو هاي مسويه نوره؟ والله توني شفت الفيديو، ما قلت انا ما منتجت ولا شفت، او مسويه اختراعات هنا نوره هم ظلت تخترع. نوره خلنا باوع كان ويا كان عوده نوره مخترعه، النوب حطت وحده فوق وحده مو كان حلو لا يا النار وحيده وحيده، خلن النار كلش تهبت يلا حاطه هنا وحيده وحيده النار. اسمع مو العتب عليك، العتب عليك صورا سبحان. وكان تشتن سويتها مثل جاسمية نست هذا، جاسمية جابت الصينية وجابت الهاي وجابت القوري، وجويسم قاعد وما عدت هي من هو بالدوام قبل 3 ساعات مسوية شاي مهيل، وخطية جاسم انتشى وحط له ايده هيك مخدة صفيح وخطية، وقال لهم جيبوا الشاي اليوم مال جمر. جواسمية عود متونسة وتضحك وخديداتها صايرات حمر، واليوم الجهال ملتمين وشاي جمر زين، حطوا صبوا بالكوابة. انا عبد اخوك وين الورق الشاي؟ يا جاسمية كان وين الشاي؟ يا جاسم كان غير نسيت اخلي ورق الشاي. قالها مو صوتشيك، صوتشي انا اللي من الدائرة لحد هنا انا افكر بشاي الجمر، وتالي ما تالي طلع خلنا ارد. قالها لا ترديني ولا اريدك ولا شيل الغوري من يمي لا صفقة. خطية جاسمية انقهرت، اي والله العظيم قصة حقيقية، انقهرت جاسمية. حطت النوبة حطت على الطباخ بعد جاسم طنقر ما راد شاي. انزين هي والله هي حبيبه هسه تشوفني تضحك على روحها شي اكيد جاسمية. قلت لها وتالي سويت قاعد سويتهم على وانا رحت بعد كل شي ماكو تيتي تيتي ما رحت عود انا نويدري وجايبته وجاية طلع الشاي بلا ورق عمري كان ما مسويتها مع احتراماتي فاهيه مع احتراماتي كانت تشيل. قالت والله نسيتهم عليها هسه مثل نويري هنا عود تخترع اختراعات، حطت وحده فوق والله شلون والله حلو صدق صاير، بس خوش تخترع نوره. طبقن اثنين سوا شنو والله ما ادري انا شو اشوفه، لا ما اشوف عيوني. الحاصل بنات حبيبات قلبه بالاخير هسه شوفوا ايش راح يصير يا بنات. والله العظيم كان شوفن هواي بنات سالتني ترى احنا قبل هاي عيشتنا هسه احنا تالي بناتي من اجن وقالن لي قلت يما. انتم يعني شلون قبل؟ قلت لها كان يما احنا عندنا عادي هذا الخبز بدهين، احنا ريوق نتغدى نتعشى، والله العظيم واحد ليش ينكر؟ اي ما ننكر اصلا، خاصة يا عائلة عراقية قبل الخبز والدهن. ما انا ليش اسأله وخطيه يحبه؟ لان انا نوبات اذا عجنت عجينة حلوة وهاي اقوم شو اسوي؟ ارويها هيجي اذا اشتهيته زين واسوي لهم خطيه عليه ويحط عليه شكر وهاي وتعديات، بس مو مثل هذا انا اسوي يموت. زين قبل احنا اكلتنا المفضلة كان شنو؟ قبل شنو ناكل عبالكن؟ والله العظيم احنا قبل خاصة يعني والله اقتصاد. زين عندنا هاي خبز بدين عبالك كيك، احنا شنو كان ناكله؟ خبز بدين يسويه غني عنده فلوس الدنيا. والله صدق كان عليه، والله اللي بقدي والاكبر مني حبيباتي يدرن بهاي السالفة. احنا قبل خاصة بالارياف اكلنا والله العظيم كله من القيعان، هاي بوقت الطريح ناكل طرح، بامية، اي هاي مثل هاي قبل والله العظيم هي سوالف هواي. نسوي مرقة طارح، يا هو يسوي مرقة طارح هسه يلا اكبر واحد هسه يلا سوي نثرم والله ذاك اليوم اشتهيته اني والحسين اشتهيته، قلت ابو علاوي اسوي مرقة طارح حتى ابو علاوي تعافي، قال لي ام علاوي سوي ياكل مرقة الطارح. ابو علاوي انا اكل هسه شو تردون تتمون عندي؟ والله العظيم انا اموت على مرقة الطارح. نقوم ايش نقصصها شلون حج احمد ونحمسه ونحط عليه بهارات وبصل وطماطم ومعجون، وتصير ذيك المرقة اللي تخبل. يوم مرقة طارح ويوم مرقة بامية، والله العظيم يوميا احنا هاي لو شنو ابوي يطبخ شنو؟ يزرع الباذنجان، يزرع لا بوتيتا ما نزرع، باذنجان فلفل حج احمد رقي بطيخ، احنا كلنا من القيعان ناكل ولا. وهنا نورا نوب سوت زلاطه، طبعا هاي شيء اكيد الزلاطه، لا وصلنا مرحله الغداء احنا هنا طابقات البنات السلطه، هنا سوت سلطه. اليوم انا قلت لهم قلي، لان انا بالليل مسويت لهم دجاج صادفت. زين قلت لها نورة يما اليوم نسوي قلي احنا، فقلينا احنا سمبوسة وطماطة وبوتيتة وسوينا سلطة زلاطة سلطة زلاطة، ها وتغدينا الف الحمد لله والشكر. وانا خابزة من العصر شي اكيد انا اخبز يوميا العصر، ما اخبز مال يومين انا بنات والله العظيم. ابو علاوي يقول انا ما اكله، ذاك اليوم ما ادري شلون ضميته، كاش سووا ودردم وشنو هذا من خبز وشنو، وانا ما اكل البارد وتدرين بيه، ولو رايح جايب لي خبزات بألف قلت ساعتي السودة عمي، لو خاب ما خابزت وضامتهن احسن لي. الدرمة جت ولا قالت يما اروح اسمع ابوي قاعد يدردم معي، سمعت يما غلست ودخلت للمطبخ سكتي خل بس يتعشى ونفتك. اي والله جويسم ولقى خبزة باردة يما الدرمة ما ادري وين وصلت. اي سولف على قبل بنات قالت لي سولف هاي عيشتنا احنا قبل من القيعان ناكل وش حالاتنا يما، نطق بالقاع نموت الشعر، احنا شلون حلوين نبرج برج على قولة خواتي نوباتي قاعدة يقول انا قلت تتذكرين قبل احنا شو نلمع لمع، شو هسه ماكو لمعة بالبشر. قلت تشاو كان قبل وين وهسه وين، هسه كلها مواد كيميائية تجيبونها منا ونحطها منا، هسه ريزو ريزو ما ادري شنهي كباب من هذا نص شحم يجي قبل، لا دهون لا ضغط، ياهو بيه ضغط هسه هالكبرى نعسانة ضغط، والله حتى شاكلها بيه سكر، ضغط وسكر واشكال والوان بيه ودهون ومفاصل، قبل ياهو بيه مفاصل. زين ناكل نقع خوطة لو طاح الطريح يا بالقيعان الطرح، ناخذ خبزنا ويانا للقيعان، الله نموت عليه هذا الفتار احنا نسميه صغار، نكسر وناكل البطيخ الرق ابوي هاي الرقية يا التام الرطب يا تحتومة هسه تحتومة، هسه احنا تحتومتهم شبس واندومي وموطة ما ادري شنو تحتومة ما ادري تحتومة هم يسمونها، سمعت بس احنا ننام وياهم ما ينام الظهر قبل، نتغدى ب 12 ونطقها احنا نومة. طبعا الغية خاف سمع الشخير، غية نامت من يمي والله يمي قامت اسمع ها ام ننام ب 12 هاي الظهر بس بالصيف احنا نوم ماكو كهرباء وحر وتمصمص صمت وعرقانين ومكوشين. اي والله خلت بعد عنها قامت الشخر كلش. زين احنا النوم لثلاثة، كان مثل هسه ما حد ينام الظهر او الناس تنام بالظهر تنام، صحيح احنا هسه نايمين الظهر، ما عندنا هسه احنا روتين. احنا على ما ننام ونقعد خطية ام تروح شو تسوي؟ نقعد نقوم شو مسويت لنا؟ الله والله والله اشتاقيت. اقول لهم تسوي لي، تسوي لنا كليجة بتنور الحطب، والله العظيم تخبل. ام خطية تلزقها، تلزق بالتنور وتغطي التنور وتخدر الشاي هم وياها على الجمر. احنا نقعد جوعانين، ها ناكلها. هاي عندنا عبالك يا كعك يا كيكة هسه هذه ما على قولة الغير كيكة السودة، يا كيكة السودة يا ضيم. نزلطها الكليجة نرطب وقت الرطب هم مو تحوينا امي مو تصعدنا خطية والله العظيم. زين رطب روبة، ام تجمد لنا الروبة، كانت تجمدها لنا بالفريز، طلعها شو تقول هاي موطة، واحنا والحليب ها ونطلع هذا اللي يلعب وهذا يروح للقيعان وهذا اللي عنده زرع يروح للزرع وهذا هيك وهيك. ومضت الايام بينا وش حالاتنا قلت، ولا بينا ضغط ولا بينا سكر ولا بينا ضيم ولا بينا ضايم، ونلمع لمع. زين زين. هنا كملت السلطة واخيرا مالت نورة. هاي البوتيتا، شوف انا خاف تقولون هم قلينا بوتيتا وياها بيومها. وألف الحمد لله والشكر لله. إن شاء الله القادم أفضل وفيديوهات قادمة أفضل وأحلى وأحلى. ولهنا وقلتشن الله وياكن، مع السلامة بعد رويحتي.